السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ خدتكم رحلة معايا كده، فلوج كده بسيط. رحنا جنينة الحيوانات، كنت بفسح الأولاد قبل المدارس وكده يعني. وقلت بقى افرجكم معايا على الحيوانات وكده. يوسف كان هيتجنن ونفسه يشوف الحيوانات. هنا بقى كنا عند كلب البحر، عاملين له تمثال. البنات كانوا واقفين بيلعبوا في التمثال. اهو هنا كان بقى كلب البحر. هو الفيديو مش طويل قوي يعني، بس انا حبيت اخدكم معايا في الفسحة دي يعني، عشان الاطفال الصغيرة اللي بتحب الحيوانات زي يوسف ابني وكده تتفرج على الفيديو ده وهتتبسطوا معايا ان شاء الله يعني. هي كانت رحلة حلوة. هنا بقى ده كلب البحر اهو. الولاد كانوا واقفين بيأكلوه. بس كان يوم يعني حلو، وكان يوم لذيذ يعني، اتبسطنا والاولاد اتبسطوا جدا. وانتوا ان شاء الله هتتبسطوا معايا. كلب البحر ده كان الصغير، انا مش عارفه الكبير كان غطسان تحت فين، ده اللي طالع بياكل، والتاني كل شويه كنا واقفين بنصور مستنيين الكبير يطلع. فشكل كان الجو حر، فهو كان قاعد تحت الميه. حس ان من الحر يعني مش عايز يطلع، ففضل مفضل ان هو يقعد تحت الميه احسن. هنا كان في اطفال واقفين قدام كلب البحر يعني بياكلوه كده وبيتصوروا معاه. بس كلب البحر كان لذيذ يعني. يوسف كان اول مرة يشوف الحيوانات، فكان منبهر بقى كل ما يشوف حيوان ولا يشوف حاجة. فرحان قوي بقى ومستغرب اول مرة يشوف الحاجات دي. بس الجنينة كانت رايقة في اليوم ده، لاننا رحنا يوم كان يوم في وسط الاسبوع، كان يوم اربع. فما كانش زحمة يعني. لو رحت يوم خميس ولا رحت يوم جمعة او في الاعياد بتبقى الدنيا زحمة قوي. لكن يوم في وسط الاسبوع بتبقى رايقة. دي النعامة طبعا، كلنا عارفين النعامة. بس مش عارفة الحيوانات كان فيها حاجة غريبة، تحس ان كل حيوان بتقفي عنده عايز اكل، عايز ياكل. معرفش هما مجوعين الحيوانات ولا ايه. النعامة كانت واقفة حزينة، مش عارفة بقى زعلانة جوزها مات ولا ايه. مش عارفة. بحس ان الحيوانات. وهنا كان في غزالة. الغزالة كانت عمالة بتزحف على ركابها كده، بتمشي ماشية غريبة، فاحنا قلنا رجلها مكسورة. وبصينا مرة واحدة بعد ما سحفت على ركابها، بصينا مرة واحدة لقيناها قامت. مش عارفة الحيوانات اتعلمت الشحاتة ولا ايه. بعد كده قامت، وبعد كده بقت عادي. حاطين فراخ ولا معرفش رومي ده حاطينه مع الغزالة. ازاي معرفش. هما يعني الحيوانات مقسمينها بطريقة غريبة. ممكن تلاقي في اهي بصي كانت بتزحف على ركابها. ومرة واحدة احنا قلنا رجلها مكسورة. مرة واحدة لقيناها قامت كده. لقيناها قامت مرة واحدة وقامت مشيت. كانت صعبانة علينا أوي ووقفنا متأثرين. ومش عارفة حتى الحيوانات عرفت الشحاتة ولا ايه، ولا هي كانت جعانة وعايزة تاكل. ورغم ان الحراس بيجوا يزعقوا ويقولوا يا جماعة ما تأكلهمش، ما هي مشيت عادي. بقت طبيعية رغم ان هي كانت بتزحف على رجلها الاتنين، او ممكن يكون ده تمرين هي بتعمله، مش عارف. يوسف كان واقف بقى مستغرب الحيوانات، فواقف بيتفرج عليها. وهي جت برضه تتفرج علينا يعني. يعني مش احنا لوحدنا اللي بنتفرج، هي كمان جاية بتتفرج. بس كان يوم حلو والله، وكان دمه خفيف يعني. الولاد رجعوا مقتولين. وهنا دي طبعا القرود. طبعا جنينة الحيوانات معروفة يعني قرود. كل الناس تبص تلاقيها ملمومين على فصة القرود والجبلاية. انا مش عارفة الجبلاية راحت فين، بس احنا ما روحناش ناحيتها. ما دورناش عليها يعني، الشمس كانت جامدة جدا ومن الحر ما كناش قادرين. فكنا بنمشي شوية وبنتفرج شوية. القرد طبعا بيقعد يعمل حركات كده اول لما بيشوف ناس، وبعد كده بيرجع يقعد تاني في القفص. دي الضباع. انا مش عارفة الضباع كان مالها بقى. هو البيت كان مش ريحته مش حلوة خالص. وكانوا نايمين. يعني كذا واحد شفناه في القفص بتاعه نايم، فسألنا الحارس ايه يا عم في ايه. هما مالهم نايمين كده ليه؟ قال اصل هما بيصحوا بالليل وبيناموا بالنهار. يعني هما مش عاجبهم ان الناس تزورهم يعني، فهم نايمين. كانوا متخدرين او اكيد لا اكلوا اللحمة، فاللحمة كتمت عليهم فعشان كده ناموا. مش عارفة. احنا لما سألنا الحارس قال لنا ان هما بيصحوا بالليل، يعني مش عاجبهم ان احنا نيجي بالنهار نتفرج عليهم، مع ان انا رحت قبل كده والضباع دي كانت صحي. بس هم اكيد كانوا مفرهدين من الحر، شكلهم بقى يعني مش بينضفوا لهم وكده، كان في ريحة مش حلوة. فهم كده كده مفرهدين يعني، او واخدين مخدر عشان ما يقيسوش على الناس او حاجة. بس ده كان بيت الضباع بقى. دخلنا وهنخرج بقى نروح في حتة تانية، نشوف مكان تاني نروح نصور فيه برضو.
مع حيوانات الجنينة. اكتر واحد كان فرحان بالخروجه، البنات ما كانوش فرحانين قوي لان هم كبار طبعا، فالحيوانات بالنسبه لهم هم عارفينها، وجنينه الحيوانات دي مش خروجه. هنا ده قفص، مش عارفه الدبه ده ولا قفص ايه، حاطين فيه فراخ. انا ما اعرفش ازاي. ده قفص الدب حاطين فيه فراخ او قفص قرود. ايه الديك والفراخ دولت بيعملوا ايه هنا مش عارفين، هما مش مرتبين الحيوانات. وده يوسف كان بيتمشى في الجنينة ده زي كازينو كده، او مش عارفة الحتة بيقولوا عبد الحليم كان بيصور فيها زمان، فكنا بنتصور فيها وكده، كان شكلها عاجبنا قوي. وكده رايحين برضو بقى بندور على مكان تاني برضو في الجنينة نتصور معاه ولا حاجة. ده الدبة. يوسف هنا هيقف يأكل الدب. هنا كانت حلوة برضو الدب، يوسف كان فرحان قوي وهو واقف بيأكل الدب، كان مبسوط. الحارس بقى هيديله عشان يأكله، كل شوية كان بياخد يأكله، ما كانش عايز بقى يتنقل من جنبه لأنه مستغرب طبعا الحيوانات دي أول مرة يشوفها، بيشوفها في التلفزيون أو في الكرتون، فمستغرب شكلهم على الطبيعة. هيقف يأكله دلوقتي. هو لحد دلوقتي بينام يحلم ان هو يروح جنينة الحيوانات تاني. طبعا مش بالسهل علينا ان احنا كل شوية هناخده ونوديه جنينة الحيوانات، مشوار صعب، وان انتي تخرجي في الشمس وكده. وفي اليوم ده صاحيين من 6 الصبح، حضرنا الاكل وخرجنا، ورجعنا الساعة 6 كده على المغرب، كانوا مفرهدين طبعا فناموا. فصعب ان احنا كل يوم نروح هي جنينة الحيوانات عايزة تطرح ما بين الشتاء وما بين الصيف، لا تطرح في الشتاء قوي هيبقى الجو برد الصبح، ولا صيف قوي. هنا كان فرحان بقى واقف بياكل الدب. فيعني انا حسيت ان احنا كان هيجيلنا ضربة شمس. احنا ما كناش بنمشي كتير، بس البنات هم اللي كانوا كل شوية بيروحوا يتمشوا ويرجعوا. بس يعني كان يوم حلو، هم اتبسطوا، بس رجعوا تعبانين، رجعوا بعديها. وهنا ده دب تاني برضو، دب اسود برضو، كان فرحان عمال عايز ياكل كل الحيوانات. يوسف الصراحة كان عايز يأكل كل الحيوانات، ما خلاش حيوان في الجنينة مش عايز يأكله، حتى لو السندوتشات اللي كانت معاه او اي حاجة معاه اكل في ايده عايز يديها، فاكر ان الحيوانات بتاكل اي حاجة، فعايز يأكل الحيوانات. هنا برضو دي قرود برضو، القرود كانت بتعمل برضو نمرة كده، قعد برضو يتفرج عليهم شوية. احلى حاجة في الجنينة القرود، رغم ان القرود عايشين معانا يعني في البيت، بس برضو حبينا برضو نروح جنينة الحيوانات برضو عشان نتفرج عليهم، تغيير مناظر، تغيير مناظر. بس كان يوم حلو والله، كان يوم لذيذ يعني، اتبسطنا كلنا. انا الصراحة ماليش في الخروجات اللي فيها مشي كتير وكده، بتعب من المشي، بس عشان الولاد وكده تغيير. بس كان يوم حلو يعني. ان شاء الله تتبسطوا معانا في الفلوج البسيط ده والجولة البسيطة دي، واللي ما خرجش خالص في الصيف وما تفسحش يتفسح معانا بقى في الفسحة دي، ويقول لي ايه رأيه بقى. لو وصلت لحد هنا بقى حطي لايك كده وكومنت حلو منك كده. دي انا مش عارفة ده ايه، ده الحمار الوحشي باين او حصان. هنا برضو بقى البنات كانوا هنا بيلعبوا استغماية بقى، كنا قاعدين في الظل شوية كده، فقلت لهم قوموا بقى اتحركوا والعبوا كده. كانوا واخدين صحابهم معانا في الجنينة وكده، قاموا قعدوا يلعبوا شوية. انا قعدت بقى فرهطت من الحر بقى، فقلت لهم اجروا انتوا والعبوا بقى كده. ويوسف برضو كان بيلعب معاهم، كنا واخدين له لعبة بتاعته. وهنا برضو دي قرود، هي الجنينة كلها قرود، كل ما نمشي في حتة نلاقيهم ايه حاطين كام قرد في قفص، حاطين كام قرد في قفص. فين يا جماعة الزرافة؟ قالوا ما فيش زرافة. فين الفيل؟ ده سيد قشطة. فين الفيل يا عيني؟ قالوا الفيل مات. انا مش عارفة يعني جنينة الحيوانات فقيرة عشان تجيب فيل تاني ولا تجيب زرافة تانية؟ هما اصلا يعني جنينة الحيوانات كلها عبارة عن زرافة وفيل واسد، المشهورين في الجنينة. سيد قشطة والقرود والحاجات دي حاجات تحصيل حاصل، لكن اهم حاجة الزرافة والفيل والاسد. انا مش عارفة ازاي ان هم سيد قشطة طبعا. الناس كانت واقفة عايزين يأكلوه. هنا دي بقى البط بقى، ده يعني ده كوميدي لوحده. الولاد اشتروا فريسكا، رموا واحدة فريسكا، فبصينا لقينا كل البط اللي في البحيرة جه جنبنا. فكل لما يرموا فريسكا ويوسف برضو كان واقف عمال يرمي لهم فريسكا، بصينا لقينا البحيرة كانت مليانة بط كلهم اتجمعوا قدامنا.
وكلهم يا عيني جعانين، انا مش عارفه ازاي يعني سايبينهم. بصوا البحيره كلها فضيت والبط جه في الجزء اللي احنا واقفين فيه، ومستنيين بقى بيخطفوا الفريسكا من بعض. يعني احنا كنا سايبين البط عند الفراخ، عند بتاع الفراخ، عشان نيجي نلاقي البط هنا وجعان، ويا عيني بصي صايمين مش لاقيين اي لقمه. كان في ولد الناحيه التانية واقف بيرمي فشار، فبرضه كانوا ملمومين حواليه وبرضه كانوا بياكلوا الفشار. انا مش عارفه. يوسف بقى ما كانش عايز يتنقل من الحته دي. ده بقى الاسد، بيت الاسد طبعا. احنا لفينا كتير، فمن كتر ما لفينا كتير الوقت اتاخر معانا، فجينا يا دوبك خدنا لقطتين كده في بيت الاسد وقالوا خلاص يا جماعه احنا شطبنا. ليه يا جماعه؟ قالوا لا ده احنا خلاص شطبنا. فبنتي لحقت تصور كده كام صوره بسرعه كده مع الاسد، عشان خاطر خلاص كانوا بيمشوا الناس يعني وكده، ان ما ينفعش حد يقف لحد دلوقتي، هيقفلوا بيت الاسد خلاص. فكان صعبان علينا، احنا ما لحقناش نشوف الاسد، بس ايه، اهو خدنا كام صورة وخلاص بقى. كويس ان احنا لقينا الاسد، يعني ما فيش زرافة وما فيش فيل، في قرود بقى. لقينا الاسد الحمد لله. قعدنا بقى صورنا مع الاسد شوية كده. طبعا يوسف شاف الاسد برضو، استغرب شكله شوية، بس هو عارف طبعا الحيوانات دي بيشوفها في التلفزيون. احنا كل ده رايحين عشان نفسح يوسف باشا، عشان يعرف الحيوانات، عشان هو هيتجنن ويروح. عشان كان في واحدة صاحبتي حبيبتي كده كانت وعدة ان هي توديه جنينة الحيوانات، وهو كان بينام ويحلم باليوم ده، كل يوم ينام ويحلم ان هو يروح يشوف الحيوانات. بس الحمد لله يعني انا حققت له الحلم وشاف الحيوانات خلاص. ولسه لحد دلوقتي برضو بيحلم ان هو عايز يروح برضو جنينة الحيوانات تاني. هنا بقى دي كانت اخر حتة في الجنينة خالص، الملاهي. البنات صمموا يركبوا المرجحة دي. طبعا المرجحة دي خطر جدا، لان هم يعني بتأمين وقفال كده هي بتتشقلب، هم راكبين هم مش باينين قوي، بتتشقلب يمين وشمال وبيعلقها في الجو شوية. انا اللي كنت قاعدة بصورهم، بس الصراحة كان قلبي مقبوض، بس هم عادي يعني ما كانش فارقة معاهم كتير. هم كانوا عايزين يتبسطوا، ومرضتش انكد عليهم برضو، قلت برضو يتبسطوا ويتمرجحوا زي اصحابهم وكده. بس كانت جولة بقى جميلة وخفيفة كده. والملاهي دي كانت آخر جولة. كانوا بقى في الملاهي دي خلاص كانوا بيمشونا، عمالين يقولوا خلاص يا جماعة الجنينة شطبت، وكانوا بيخرجونا من الملاهي. كنا بس هنخلص التذاكر اللي احنا قطعناها، وبعد كده خلاص خرجنا بقى من الملاهي. روحنا بقى، يعني وقفنا شوية على بال ما ركبنا المواصلات وجينا. على بال ما جينا كان أذان المغرب وكده. بس كان يوم مرهق جدا ويوم متعب. بس اللي لو عجبكم الفيديو بقى يا حبايبي، اعملوا لايك واعملوا اشتراك وكومنت حلو منكم كده، وقولوا لي بقى لو الفيديوهات دي بتعجبكم، او فيديوهات الطبخ او اعادات التدوير، إيه اللي بيعجبكم، الفلوجات او الطبخ او اعادات التدوير، وانا اعمل لكم حاجات زي دي. بس وهنا يوسف بقى كان بيركب الملاهي. طبعا هنمشي من غير ما نركب يوسف الملاهي. طبعا ده طقم تاني، هو يوسف كان لابس طقم وده طقم للبهدلة، واحنا مروحين بقى غيرنا. يعني انا واخداله ما شاء الله هدوم معايا عشان اغير له كل شوية. هنا بقى هو كان فرحان، هو اللي كان بيختار على فكرة، عنده شخصية وركب القطر ده. بس كده دي كانت اخر الجولة بتاعت الجنينة. وما تنسوش بقى تعملوا لايك واشتراك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته من قناة أحباب بزيادة. حطوا لايكات كتير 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 عشان توصلكوا كل الفيديوهات اللي بتحبوها مني. باي باي.